يا حلوين. توتي. ايه؟ طبعا انتوا مش عايزين تقعدوا في الصالة، عايزين تقعدوا معايا في الأوضة، أنا عارفة. بس انتوا سيو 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 مش بتفصلوا، مش بعرف أنام منكم. أنا دلوقتي عندي شغل جديد، بكرة أول يوم ليا في المدرسة، يعني لازم أنام كويس عشان أعرف أركز. ها، هتعملوا دوشة؟ سيو سيو سيو.